السلام عليكم أعزائي التلاميذ، مرحبا بكم في حصة جديدة من حصص الرياضيات وتمرين آخر في درس الحدوديات لي بولينوم. المعطيات ديالو soit x appartient à R. On considère le polynôme P de x égale à x cube moins 4x au carré plus x plus 6. Déterminez le degré de P de x. Montrez que moins 1 est une racine de P de x. Troisièmement, déterminez Q de x tel que P de x égale à x plus 1 fois Q de x. Quatrièmement, question A, vérifiez que x au carré moins 5x plus 6 égale à x au carré moins 4 moins 5 facteur x moins 2. B, factoriser. نديرو la factorisation ديال x au carré moins 5x plus 6. Cinquième question, factoriser P de x en produit de 3 monômes de premier degré. Au sixième question et dernière question, résoudre dans R l'équation P de x égale 0. هذوما مختلف الأسئلة ديال التمرين اللي غنحاولوا نشوفوا الحل ديالهم جميع. يلا نبداو بلا première question. شنو عندي؟ On doit montrer que là, on doit déterminer le degré de P de x. On a P de x كتساوي x cube moins 4x au carré plus x plus 6. إذا degré ديال P de x شنو هو؟ حسب الخاصيات degré أو الدرجة ديال الحدودية اللي كتكون هي الحد اللي عنده أعلى درجة سي هو 3 هنا في هذه الحالة. هاد الحدود هادو هما الحدود ديالها هما هادو. شكون اللي عنده البلو غران دوغري؟ هو اكس اس 3، يعني اكس اس 3 هو الحد اللي عنده اعلى درجه، وبالتالي فهو الدوغري ديال بي دو اكس سي 3. يعني بكل بساطه كناخذوا اكبر درجه كاينه في الحدود اللي كاينين في بي دو اكس. لا دوزيام كاستيون، montrer que moins 1 est une racine de P de x. إذا باش نبرهنوا بأن moins 1 est une racine, on va calculer P de moins 1. On va calculer P de moins 1 et on va trouver que P de moins 1 égale 0 et on peut dire que moins 1 est une racine de P de x. غادي نحسبوا الصورة ديال ناقص 1. يلا غنعوضوا بناقص 1 في P de x. تعطيني هي ناقص 1 أس 3 moins 4 fois moins 1 au carré plus moins 1 plus 6. فهمنا؟ غادي نحسبوا هذا الشيء. عندي moins 1 كوب، بما ان عندي لا باز نيجاتيف وعندي ليكسبوزون امبير، الوغ الريزولطا هي موان 1. هذه معروفه في الخاصيات ديال لي بويسونس. وعندي لا موان 4 فوا عاوتاني عندي موان 1 او كاري. الموان 1 لا باز ديال هاد البويسونس هادي لا باز نيجاتيف وليكسبوزون ديالها بير، الوغ لو ريزولطا اي بوزيتيف، يعني غتبقى ليا 1 فوا 1 موان 1 plus 6 égale moins 1 moins 4 moins 1 c'est moins 6. ناقص 1 ناقص 4 ناقص 1 هي ناقص 6 زائد 6 égale 0. Donc puisque P de moins 1 égale à 0, alors بما أن حسبنا P de moins 1 ولقيناها 0، alors moins 1 est une racine de P de x. هذه على حساب لا بروبريتي ديال الدرس. الا كان واحد الفا، الا مشينا حسبنا بي ديال واحد الفا ولقيناها كتساوي 0، اذا ممكن نقولوا بان الفا راسين دو بي دو اكس. هذه هي لا بروبريتي. الا كان بي دو الفا يساوي 0 فان الفا جذر للحدوديه. اذا احنا بينا عليه. نمشيو للسؤال الثالث. غنديتيرميني Q de x tel que P de x égale à x plus 1 fois Q de x. يعني tout simplement غادي نديرو لا ديفيزيون اوكليديان، القسمة الإقليدية. اش غنديرو؟ غناخدو P de x وغنقسموها على x plus 1. إذا P de x شنو هي؟ x au cube
moins 4x carré plus x plus 6 divisé par x plus 1. إذا شنو هو العدد اللي غنضربوه في x ويعطيني x كوب هو x au carré. x au carré fois x c'est x كوب وغادي نضربوها في الموان باش تعطيني موان x كوب. ثم عندي x au carré fois 1 c'est x au carré وغنضربوها في الموان وغتعطيني موان x au carré. واش كندير من بعد؟ كندير لا صوم. كندير لا صوم ديال هاد جوج ديال هاد لي دو بولينوم اللي تحتنا. اذا x كوب موان x كوب 0 moins 4x carré moins x carré c'est moins 5x carré. وغادي نهبطوا هاد x هادي بحال الشكل ديال القسمه العاديه غتولي عندي بلس x. الوغ moins x carré غادي ندير لا ديفيزيون نديفيزيها بار x. شنو هو العدد اللي غنضربوه في x ويعطيني moins x carré c'est moins 5x. لأن إلا ضربنا ناقص 5x في x غتعطيني ناقص 5x أو كاري وغنضربها في الموا غتولي عندي بلس 5x كاري. موان 5x فوا 1 سي موان 5x وغنضربها في الموا غتولي هي بلس 5x وعاوتاني غندير لا صوم. موان 5x كاري بلس 5x كاري سي 0 x بلس 5x سي 6x وغادي نهبط هاد 6 عاوتاني اللي بقات عندي هنا غتولي عندي بلس 6. إذا شنو هو العدد اللي غادي نضربو في إكس ويعطيني 6x؟ هو 6. إذا غندير بلس 6 فوا إكس سي 6x وغنضرب في الموان وغتولي عندي موان 6x. 6 فوا 1 سي 6 وغنضرب في الموان غتولي موان 6. وعاوتاني غندير لا صوم وغتعطيني هنا 0 بلس 0. دونك هذه هي كولي إكس اللي كنقلب عليها. Donc, P de x égale x plus 1 fois, je connais Q de x, il y a x au carré moins 5x plus 6. Alors, Q de x, il y a هذه. Q de x égale à x au carré moins 5x plus 6. Tout simplement, ببساطة كنستعملوا la division euclidienne. يلا نمشيو نشوفوا السؤال الرابع. السؤال الرابع quatrième question A. Vérifier que هاد l'expression هادي égale هاد l'expression الثانية. إذا غادي نبدا من هنا نحاول نبدا من هادي وندير développement و simplification باش نوصل لهادي. يلا on a x au carré moins 4 moins 5 fois x moins 2 égale. إذا غندير ديفلوبمون غنخلي هادي هي x au carré moins 4 غتولي عندي هنا moins 5 fois x c'est moins 5x moins 5 fois moins 2 c'est plus 10 égale x au carré moins 5x plus 6 وهذا الشيء اللي مطلوب مني هي هذه اللي مطلوبه مني x au carré moins 5x plus 6. الوغ وغادي نكتب دابا غير الاستنتاج أن x au carré moins 5x plus 6 égale à x au carré moins 4 moins 5 facteur x moins 2. إذا بكل بساطة لا فيريفيكاسيون ديال هاد ليغاليتي هادي درناها. دابا لا كيستيون بي هي اللي فيها شوية ديال الخدمة. فاكتوريزي x moins 5x plus 6. إلا غنديرو لا فاكتوريزاسيون ديال هاد ليكسبرسيون هاد لو بولينوم هذا. إذا اش غنديرو x au carré moins 5x plus 6 شنو قلنا عليها؟ راه كتساوي هادي. إذا غنبدا بها هي الأولى égal à x au carré moins 4 moins 5 facteur x moins 2. مزيان. لأن هنا ما نقدرش ندير لا فاكتوريزاسيون غنستعمل هاد ليكسبرسيون هادي باش نجبد لا فاكتوريزاسيون ديال هاد x au carré moins 5x plus 6. اشنو عندي هنا؟ الا مشينا لاحظنا مزيان عندي x au carré moins 4 ممكن نكتبها على شكل x au carré moins 2 au carré moins 5 fois x moins 2. هذه c'est une identité remarquable رقم 3. اذا غتعطيني هي x moins 2 facteur x plus 2 a au carré moins b au carré c'est a moins b facteur a plus b moins 5 fois x moins 2. عندي هنا فاكتور كومان اللي هو x moins 2 x moins 2. إذا غندير لا فاكتوريزاسيون ب x moins 2 اش غتعطيني x moins 2
facteur غتبقى لي هنا x plus 2 moins 5 فهمنا. إذا في النهاية هاد x au carré moins 5x plus 6 غتولي مكتوبة على شكل x moins 2 facteur x plus 2 moins 5 c'est moins 3. وهنا استطعت ندير لا فاكتوريزاسيون ديال هاد l'expression. يلا السؤال الخامس cinquième question. Factoriser P de x en produit de 3 monômes de premier degré. غادي نديرو التعميل ديال الحدودية P de x إلى جداء حدانيات من الدرجة الأولى. يلا شنو لقينا؟ السؤال هاد السؤال الثالث راه لقينا واحد الفاكتوريزاسيون. On a P de x égale à x plus 1 facteur اشنو x au carré moins 5x plus 6 لأن هذه هي اللي كانت كيو لو إكس ياك هذه هي كيو دي إكس. وعلى حساب السؤال اللي قبل شنو لقينا لا فاكتوريزاسيون ديال هذه هي هذه. إذا هذه غنعوضها بالفاكتوريزاسيون. دونك بي دو إكس إيكال x plus 1 facteur هاد x au carré moins 5x plus 6 غنعوضها بهاد x moins 2 facteur x moins 3 x moins 2 facteur x moins 3. بكل بساطة حنا درنا لا فاكتوريزاسيون ديال p de x en produit de 3 monômes de premier degré. ها المونوم الأول ها المونوم الثاني ها المونوم الثالث أولا البولينوم حدانية من الدرجة الأولى الحدانية. يلا السؤال الأخير اللي هو résoudre dans R l'équation P de x égale 0. إذا شنو غنديرو؟ sixième question. ما غاديش نستعملو هاد l'expression ديال P de x. غنستعملو آخر expression لقيناها فاش درنا لها لا فاكتوريزاسيون فاش درنا لها التعميل. اش غنديرو؟ on a P de x égale x plus 1 facteur x moins 2 facteur x moins 3. Donc, P de x égale 0, c'est équivaut à هذا بما أن P de x كتساوي صفر équivaut هذا كيساوي صفر équivaut que x plus 1 facteur x moins 2 facteur x moins 3 égale 0. وهذه راه parmi les équations اللي شفنا في السنة الماضية le produit nul. Parce qu'il y a dit A fois B égale 0, ça veut dire que A égale 0 ou B égale 0. وحتى فاش كيكونوا عندي 3 nombres A fois B fois C. إذا عندي A fois B fois C égale 0. C'est-à-dire que x plus 1 égale à 0 ou x moins 2 égale 0 ou x moins 3 égale à 0. عندي دابا 3 équations ساهلين 3 د المعادلات ساهلين غنديروا الحل ديالهم. اذا هنا غتولي عندي x égale moins 1 الحل الاول السوليسيون الاولى و x égale 2 السوليسيون الثالثه و x égale 3. Donc S l'ensemble de solutions ديال P de x égale à 0 هي les nombres moins 1 2 et 3. وهذا هما الحلول ديال المعادله في اخر سؤال ديال التمرين. وصلنا لنهايه ديال التمرين اللي كنتمنى انني كنت توفقت في الشرح ديالو. وما بقى لي نقول لكم الا الى اللقاء في حصه مقبله ان شاء الله. والله يوفق الجميع.